ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. അസ്തഗ്ഫിറുല്ലാഹൽ അളീം ഇന്നഹു കാന ഗഫാറാ. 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 ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. സുബ്ഹാനല്ലാഹി വബിഹംദി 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 സുബ്ഹാനല്ലാഹി
وبحمدي سبحان الله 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 وبحمدي بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 لا
ലാ ഹൗല വലാ ഖുവത ഇല്ലാ ബില്ലാഹ് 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 ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം لا إله إلا الله يا فتاح يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الحي القيوم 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 بسم الله الرحمن الرحيم
يا أرحم الراحمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا فتاح يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم
يا حي يا قيوم يا دائم يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا مهيمن يا عزيز يا الله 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 يا مهيمن يا عزيز يا الله
يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله يا مهيمن يا عزيز يا الله بسم الله الرحمن الرحيم يا رب يا رحمن يا رب يا رحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا رب يا نور يا حق يا مبين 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 يا رب يا نور يا حق يا مبين
يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين يا رب يا نور يا حق يا مبين بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير
ഹസ്ബുനല്ലാഹു വനിഅമൽ വകീൽ നിഅമൽ മൗലാ വനിഅമൻ നസീർ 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 ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم ربنا آتنا خيرا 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا فتاح يا الله جل جلال الله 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 يا فتاح يا الله جل جلال الله
യാ ഫത്താഹു യാ അല്ലാഹ് ജല്ല ജലാലുല്ലാഹ് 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 ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله
اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.